فالإرادة الشعبية والوطنية والعامل التاريخي والعامل ويا ولو يا ولي ولو هسه وقتها اوف يا الاغاني ما تروح من راسي. والعامل التاريخي والعامل الاجتماعي والثقافي الشكل القاسم مش كده مش كده. سارة ان العراق هو مهد الحضارات العظيمة والسومريه. هسه هي شو تريد تكتب عليه؟ مثل تربة الدراسة والامتحانات. اريد عليها اختصرها كلمة واحدة واقول يعني جاي ادرس، يعني ماكو داعي. نزلت. الو الو ساره، شلونك؟ اخبارك؟ يعني جاي اسوي مثلا جاي اسوي قاعد ادرس، حاطه 50 كتاب، قاعدة بمزرعه مال كتب. مو زين انا حبيبتي ساره، عوفيني لان هالمرة اني بتحلفي لي اذا ما نجح هاي السنة راح يدمرون حياتي ومستقبلي. عوفيني bye، اخلص دراسة ونرجع نسولف. ما كذابه، قولي والله كذابه. وش كنت اشتريتي؟ راويني راويني. لك يخبل هذا البنطلون. اوه والحذاء تحفة تحفة حياتي تحفة صدق. ماشي حبيبتي، انا اسولف لك منين ذاك اليوم اشترينا هدوم. يلا نرجع نسولف لانه هو عندي شغل مثل ما جاي تشوفين. bye bye، كومة كومة. يلا حبيبتي الخبر من الوقت اصلا يلعب النفس اليوم. نرجع لدرسنا. Essa bola vai rolar, mundo entra verde, verde. Quando a bola chega lá, coração fica na rede, na rede, na rede. Olá, olá. جاي ادرس جاي ادرس ايش يا رب، جاي ادرس ليه تقول علي؟ الو الو، ايش صار لي نايمة؟ يقين لا تقول علي مستقبلي ضاع. اكلتها تتلم امي. وين وصلت؟ ايش الو الو يقين، شلونك؟ اخبارك؟ زفت اخباري ومطينه ب60 طين. شقين انت ما تلقى الوقت تسولفن وتضحكن وتخابرن. شلون من الصبح لليل بس ادرسهم، يا ريت اطلع. ايش تردين؟ اريد ادرس. يلا روح. شنو شنو شنو؟ اني مريم تحكي علي؟ ليش عيني؟ طبعا طبعا مضغوطة مني ومن بديلاتي، طبعا صغار من عندي لان انا الصبح لليل ادرس وما انجح، على الاقل احسن من عندها. وبعد ايش قالت علي؟ لا عاد اسمعي، خلي اسولف لك ايش قالت عليك، اسمعي. حبيبتي bye bye، خلي ادرس. يلا bye bye. كم لا حد يدق علي، انا باليكم انا باليكم نص الكتاب لازم اقرا. شو كنت اقرا؟ شو قلت؟ هاي ما بعد قلبي جاي تدرسين؟ اي عافية بنيتي، هيك اريدك وانا جاي ادعي لك. اي ماما والله محتاجه دعائك حتى بلكي انجح. يما اريد الله ينطيك على قد التعب اللي تتعبينه. يطير على قد تعبي؟ ليش هيجي ماما ليش؟ غير تفكرين بالدعاء قبل لا تقولينه. واني جاية اتعبي بس اتعب ويا صديقاتي، ايش قد بايش على الهدوء؟ يعني شنو؟ يعني هذا دعائك؟ يعني شنو هاي السنة سقطت عليها شنو وينك؟ بس تدرين هاي المرة إذا سقطتي شو أسوي بيك؟ أعصرش مثل الليمونة وخلي حسابك عسير. خلي عصير وجبن. سقطتي يا صلوات قرت عين امك. ويا بيت قطيع جايكم الليله. تعال يمي يما يا الحبايبه. موجوع قلبي والتعب بيه من نباوة روحي ينكسر قلبي علي. موجوع قلبي والتعب بيه من نباوة روحي ينكسر قلبي علي. تعبان وجهي وعيوني.